متابعيني الاعزاء، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ويا رب ينعاد علينا وعليكم الايام بالخير يا رب. النهارده عندنا فيديو اطعام، هنعمل مع بعض مكرونه محمره وهنعمل بانيه. خلاص، اول حاجه بقى هندخل في الفيديو بتاعنا على طول عشان ما نطولش عليكم. هنسمي بالله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. انا عندي هنا مكرونه اهوت، المكرونه بتاعت التحمير الصغيره، وعندي بانيه اهوت كنت متبلاه ومجهزاه سايباه في الفريزر ومطلعاه يفك اهو، فك معايا اهو، هركنه على جنب. وهزود بقى كميه البانيه بتاعتي عشان طبعا ده فيديو اطعام. خلاص. عندي هنا بقى ايه، عندي بصل مفروم، هقول لكم هنحط ايه على التتبيله بتاعتنا. هنزود بقيه البانيه. عندي بصل مفروم، وعندي كوبايتين من الزبادي وعصرت عليهم ليمونتين حلوين كده. خلاص، وهنزل كده عليهم بشويه ملح وشويه فلفل اسود، بس ملح وفلفل. تتبيله البانيه يا جماعه بنحط لها ملح وفلفل بس، ما بنحطش بهارات. طبعا في ناس بتحب تحط بصل بودر وتوم بودر وكده، لكن انا عن نفسي بحب اعمل البانيه ملح وفلفل بس، بصل وملح وفلفل. وطبعا شويه الليمون دولت بيساعدوا على بيديله مزازه حلوه قوي. هقلبهم كويس جدا كده. خلاص اهو، بقى كده حطينا ملح وفلفل اسود والبصل المفروم بتاعنا والزبادي وليمون. اقلبهم بقى كويس كده. وعندي البانيه بتاعي اهوت غسلاه ومصفياه كويس جدا من الميه. هنزل بقى كده بالبانيه بتاعي هنا اهو كده، بسم الله اهو، واسيبه بقى يتبل على ما نحمر ايه المكرونه بتاعتنا، نرجع نشوف هنعمل فيه ايه. خلاص اهو، حطيت البانيه اهو، هسيبه بقى متبل في الخلطه دي كده شويه، وبعد كده هنرجع نشوف هنعمل فيه ايه تاني. هركنه بقى على جنب كده. بصوا يا حبايبي، الحله الكبيره بتاعتنا اهي، هننزل بقى كده بشويه زيت حلوين، بسم الله. خلاص، هنزل بقى بالمكرونه كده اهو، اقلب بقى فيها لحد ما تتغلف كده بالزيت، ونسيبها بقى ايه تتحمر عشان نقلب فيها كتير، بس يا دوبك تتشمع من تحت وايه ونروح نقلبها. خلاص، عشان في ناس بتشتكي بتقول ان المكرونه بتتكسر منها ومش بتطلع سليمه، ده من كتر التقليب. انا بعملها كده، وبعد كده بشيل الكبشه خالص، وبايديا بقى كده بمسك الحله وبفضل ايه اقلب فيها كده. وهنشوف مع بعض دلوقتي. نمسك كده بقى اهو، عشان خاطر المكرونه بتاعتي ما تتكسرش. بصوا يا حبايب قلبي، هنعمل بقى الخلطه بتاعت البانيه. انا عندي 5 بيضات اهمت اهو كده، اكسرهم في طبق، بسم الله. حطيت البيض بتاعي بقى اهو، هنزل عليه كده بشويه فلفل اسود. خلاص، وهنحط باكو بيكنج باودر زي ما قلت لكم، بيخليه كده نافش وحلو اهو. هقلب بقى كده، وهنزل عليهم كده بشويه لبن. الكميه دي واخده نص كيلو لبن اهو. اقلبهم بقى كويس كده، واسيب البيكنج باودر يدوب كويس فيه. خلاص، بعد كده بقى انزل بالبانيه بتاعي اللي انا متبلاه ده اهوت، اللي كان متلج فك اهو. هنزل بيه كده اهو، بسم الله. وده البانيه اللي انا تبلته معاكم دلوقتي اهو بالزبادي.
هنزل برضو عليه كده كله، واخليه كله بقى يندمج في البيض واللبن والبيكنج باودر اللي انا حطيته. خلاص بصوا يا حبايب قلبي، ده شكل البانيه بتاعي، وشايفين نعيم في البيض ازاي. وده كله الكميه دي ما شاء الله بسم الله الله اكبر معموله ب5 بيضات بس. ليه؟ عشان انا مش باخد القطعه كده يعني اضرب البيض لوحده والبقسماط لوحده وانزل بقطعه قطعه في البيض. لا، انا بحط البيض وبحط البانيه كل كميه البانيه وبزوده باللبن، بيبقى في منتهى الجمال. خلاص اهوت حطيت كده بالبيض بتاعي. هاخد بقى واطلع واحطه في البقسماط، بس هسيبه شويه كده يتشرب من اللبن كده ويشرب من الصوص الجميل اللي هو فيه دوت. خلاص وبعد كده احطه في البقسماط ونقليه خلاص على طول على كده. هركنه بقى على جنب كده ونشوف المكرونه بتاعتنا. انا حمرت حله ودي الحله التانية اهو. خلاص هنحمرهم وهنشوف هنعمل ايه على طول بقى بعد ما يتحمروا كده الاتنين. هنسويهم ونشوف هنسويهم ازاي وهنضيف لهم ايه واحنا بنسويهم. بصوا يا حبايبي، ده البقسماط بتاعي اهوت، بقسماط مطحون عليه فيجيتار. خلاص وهنحط عليه كمان شويه من الدقيق الابيض عشان خاطر يمسك برده فيه. حط شويه دقيق كده، وفي الفيجيتار فيه مبهر، يعني الفيجيتار اللي انا جايباه ده مبهر، فيه ملح وفيه مرقه وفيه كل حاجه. خلاص بس ضفت عليه شويه الدقيق دولت اهمت. وهطلع بقى، هبدا بقى ايه، اخد البانيه بتاعي كده اطلعه كده في صينيه اهو عشان اصفي من البصل اللي فيه والبيض اهو كده. خلاص وهبدا ايه يعني اخده بس الاول كده اطلعه اصفيه عشان ما يبقاش فيه بصل كتير. وبعد كده هاخد بقى ايه، اجيب شويه بقسماط احطهم في الطبق وايه واغلفه بيه. بصي يا حبايبي، هاخد بقى البانيه اهو في البقسماط كده. خلاص ما بلش ايدي خالص، اتعامل بالشوكه عشان ايه ما يعجنش مني خالص. وافضل بقى كده اضغط على اهم حاجه الضغطه الجامده دي عشان خاطر الكفر بتاع البقسماط ما يفكش من البانيه. لازم الضغطه الجامده دي كده اضغط كده بكف ايدي كده عليه. خلاص هعمله بقى كده ونفضه كويس قوي، ما اخليش فيه اي حاجه. واحطه بقى ايه كده، اخلص بقى الكميه اللي عندي دي كلها ونرجع ايه نقليه مع بعض. بصوا يا حبايب قلبي، هنسوي بقى المكرونه بتاعتنا. المكرونه اهي خلاص اتحمرت عندي. هنزل بقى كده عليها بشويه من الملح. خلاص ما كترش عشان عندي مرقه الدجاج الفوريه دي. هنزل كده ب4 بواكي عليها. دي مرقه دجاج فوريه حلوه قوي. خلاص وشويه من الفلفل الاسود، ملح وفلفل بس والماء بس مش اكتر من كده. ودي طبعا الصلصه اللي احنا مخزنينها مع بعض اهي، اللي هي فيها البصل وكل حاجه بتاعتها. هنزل بنص كده الكيس لان هي متسبكه. هنزل كده بحته مجمده اهو عليها. انا طلعاها من الفريزر اهو. هشوح بقى كده كويس. خلاص اتشوحت عندي كويس. هنزل بقى بالميه المغليه بتاعتي اهو. بسم الله. بس واغطي عليها بقى، واول ما تشرب الشوربه بتاعتها ديت هروح موطيه عليها زي الرز واسيبها تستوي. ده يا حبايبي البانيه اهو بعد ما اتعمل بالبقسماط. هناخده بقى على القلايه ونقلي بقى. يلا اهو. بصوا حبايب قلبي كده البانيه اهو اتخرج معايا، ولسه برضو القلايه فيها تاني، لسه في كميه تانية هتتقلي. بس عشان هبدا اعبي الوجبات بقى دلوقتي. ادي البانيه اهوت، وادي المكرونه المحمره اهي، الحلتين اهم الكبار. خلاص هبدا بقى اعبي الوجبات وننزل بقى عشان نفرع. بصوا حبايب قلبي، هجيب بقى المكرونه بتاعتي كده اهو. هبدا بقى اغرف الوجبات بتاعتي. بسم الله اللهم صل على النبي.
بألف هنا وشفا يا رب لكل اللي هياكل من الوجبات ديت. بحط بقى كده اهو، وادي كيس المخلل وكيس التمر هنا كده اهو، وهنحط قطعه البانيه بتاعتنا. ادي قطعه البانيه اهي خلاص، والمعلقه اهي على المكرونه اهو بالشكل ده، وهنقفل الوجبه بتاعتنا. هكمل بقى تعبية بقيه الوجبات. بصوا حبايب قلبي، دي الوجبات اهيت بنعبيها اهو. نحط هنا نقص، لا المعلقه اهي بتاعتها خلاص اهو. قطعه بانيه اهيت وشويه مكرونه والبلح والمخلل اهو. هنقفل بقى الوجبات ديت كده ونعبيهم ونكمل بقيه تعبيه الوجبات خلاص. يلا يا حبايب قلبي، عايزاكم بقى كل اللي يشوف الفيديو ما ينساش اللايك، وتدعوا لنا دعوه حلوه كده من قلبكم. اللهم تقبل صيامي وصيامكم، وتقبل مننا صالح الاعمال يا رب العالمين يا رب. وما تنسوش كلمه الرسول عليه الصلاه والسلام: الخير في وفي امتي الى يوم القيامه. زي ما قلت لكم، لو هنعمل وجبه واحده وجبتين ونطلعهم لاي حد محتاج يا رب. اتمنى يا رب ان انا اكون قدرت افيدكم بفكره وبوصفه. يلا انتظروني في فيديو جديد من فيديوهات الخير. اسيبكم دمتم في رعايه الله وامنه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.